السؤال رقم 278. الآن نتكلم عن الجمع في المطر. متى يجوز الجمع في المطر؟ إذا كان هناك، انتبه للكلام، إذا كان هناك مطر يبل الثياب لكثرته وغزارته فإنه يجوز الجمع. فإذا كان المطر قليلا لا يبل الثياب فإن الجمع لا يجوز. والمطر الذي يبل الثياب هو الذي إذا عصر الثوب تقاطر منه الماء. يعني الإنسان اللي برا، بغض النظر معك سيارة ولا معكش سيارة، أنا ما بتكلم الآن عن ظروف استثنائية، بتكلم على الأصل. إنك أنت إذا طلعت برا تحط شمسية، وإذا ما حطيتش الشمسية ورحت على وعيك بتشعر حالك كيف بتمسح النظارات والعرق والمي اللي عليك، تتقاطر كأنك بك وين؟ بحمام. النقاط الترشرش خفيفة، هذه مش مطر، هذا بالعكس تطلع تكيف عليها. هذا ما هو زي ما قالوا متعة، هذا حديث عهد بربي، هذا جاي جديد ممتع جدا. أما البطر اللي بتسرد منه خبوني، هذا المطر الذي فيه الجمع. إذا هل الضابط هنا زي ما قالوها هل الضابط واضح جدا ولا في اجتهاد؟ في اجتهاد يا جماعة، لا ننكر، ولكن يجب أن يكون هناك أقل القليل يا أخي، أن يكون هناك على أقل شيء، على الأقل إيش؟ المطر. على الأقل يكون هناك مطر. يعني هذا ضابط الثياب على أساس يضبطوها العلماء. هذا عشان يضبطوها بس مش أكثر. مش رذاذ مطر ولا ترشرش، انما يعني تشعر انه مطر النبي صلى الله عليه وسلم اللي جمع فيه المطر مش مجرد نقطة نقطتين زي الندى اللي على وقت الفجر، مطر. السؤال رقم 279. هل يجوز الجمع إذا كانت الأرض مبتلة أو كانت هناك ريح شديدة؟ اسمع الكلام. توقف المطر ما شاء الله طول الوقت وتزخ ما شاء الله كابسي زي ما قالوا، ولكن وقت الظهر طلع لي ما فيش مطر. يا جماعة ابحثوا، شوفوا لكم نقطة فيش. إذا توقف المطر ولكن كانت الأرض قد ربست بالوحل، يعني الأرض اللي نزلت عليها التراب، وما تقيسش على شارعك اللي مزفت، قيس على واحد من الجيران الشارع ماله التراب، أو شوارع النقب زي ما قالوا إخواننا، النقب أغلب وقتهم هذا ما في، مش كله مزفت. إذا كانت الأرض قد ربست بالوحل والطين في الليلة الظلماء، بشكل عام ما بتكلم عن الفجر والظهر والعصر، إنما إيش في المغرب والعشاء، فإنه يجوز الجمع. كما يجوز الجمع إذا كانت الريح باردة وشديدة. شرطين، شو شرطين؟ جماعة أنا كنت أفكر هذا الكلام مش واقعي، بس مرت علينا أيام الريح بتطير رجال، تدخل الثياب اللي تقدر إلا تمسك، والمالها باردة وشديدة. مرات اختاريتنا بنقول يا ريت تشتي ولا هالريح، صح ولا لا؟ الشتاء بخفف الوضع، البرد والريح برضه من المشقة ولا مش مشقة؟ يا جماعة كم مرة كل السبب هنا، كل سبب الجمع ايش هو؟ المطر سببه ايش؟ المشقة. يا جماعة إذا رأى الإمام أن هناك مشقة، وفعلا هناك مشقة على كبار السن، أقول لك بديش هذا الكلام، إن نخترع الآن فقه جديد. شو رأيكم؟ لا مطر ولا أرض مبتلة، ولا أرض ولا طين ولا ريح، ولكن المجاري فايعة على البلد. شو رأيكم؟ كل المجاري فايعة بالبلد عندنا بالمنطقة اللي حوالينا، وبيقدرش واحد يطلع. نجمع ولا لا نجمع؟ هنا في اجتهاد، العلماء وضعوها بناء على اجتهاد، البرد الريح والريح الباردة يا جماعة كل ما كان فيه سبب للجمع وكان في هناك مشقة للناس فاجمع. البرد الشديد يعني عن جد الناس تعاني يا رجل، مش في، ما بقدر أقول لك درجة حرارة معينة، ما بقدر أقول لك، بس في عن جد في أيام برد شديد. اللي أقول لك سألت اختيار، بقول لك أنا جيت يا زلمة منازع على المسجد، جيت على المسجد بالضبط. في ناس اللي عندها مشكلة في هذا الشغلة، في ناس عندها مشكلة في مسألة إنه يطلع من الدار يبرد ويسخن. كمان مرة بنأكد على أن مسألة الجمع أهون، فلكن لا يكون تعسير ولا تشديد ولا تعسير ولا تمييح. بالضبط تمييع. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية: يجوز الجمع للوحل الشديد والريح الشديدة الباردة في الليلة الظلماء ونحو ذلك. شنو ونحو ذلك؟ لا ونحو ذلك يعني ما شابه ذلك.
اقول لك فيش ليله بالنهار وزي ما قلنا المجاري، او اذا كنا هناك خطر، او زي ما قلنا الدوله سمحت لنا الدوله مثلا زي ما قلنا اغلاق لحد صلاه الظهر بعد اغلاق. انه اولى. طلع ايش ابن تيميه يقول، كلام مهم جدا وركزوا معي. قال: وإن لم يكن المطر نازلا في أصح قولي العلماء وذلك أولى من أن يصلوا إيش؟ في بيوتهم. الدول سمحت لك الساعة 2 وبعدها ما تطلع من الدار، فأنا 2 بلحق الظهر بس بلحق العصر. قال: أنو أولى أنا أصلي جماعة الظهر والعصر تقديم ولا أصلي في البيت؟ نفس المسألة ولا نفس المسألة؟ شو السبب إني ما رحتش على العصر؟ مطر منعني. شو السبب إني أروح على العصر؟ في منع. خلي واحد يشغل شوي. هاي الفقهيات مش 1+1، لازم اشغل شوي المخ بيقول لك، العقل بيقول لك انه ما كان فيه مشقه على الناس او كان هناك سبب للمنع للوصول الى صلاه العصر من مطر من ريح من برد من كذا، فلا باس ان يصلوا وان يجمعوها. طبعا يكون عندنا تدابير واضحه وعلميه. نعم. ولعل هذا القول يناسب بعض المناطق كالصحاري والقرى غير المتطوره في زماننا. اما الجمع بسبب الغيوم السوداء أو توقع المطر فلا يجوز ذلك أبدا. مع أن بعض العلماء قال زي مين؟ المالكية. ولكن إيش قالوا؟ وإذا ما نزلش مطر بترجع تسيد. فما بزبط. ما بزبط إن أنا أجي أخذ قول المالكية إنه ده المطر متوقع، إنه أغلب اليوم مطر، عن جد أغلب اليوم مطر. على صلاة الظهر ما اشتتش. فقال علماء المالكية: طب هم على العصر تشتي. فقالوا: اجمع عشارت، إذا ما اشتتش على العصر ارجع صلي. تضمن الناس ترجع تصلي؟ تضمن الناس ترجع تصلي؟ أنا شخصيا بقول كالتالي: إذا شعرت أن كل اليوم ماطر بناء على الأرصاد الجوية وعن جد كانت زخ ووقت الظهر وقفت فاجمع. صحيح أن الجمع لم يكن في أول الصلاة، ولكن الجمع موجود قبل الصلاة وبعد الصلاة، خاصة الأرض مالها مبتلة. معنا في رخصة معنا شو رخصة؟ معنا رخصة أكيد. الأرض أقول لك إحنا في مسجدنا في بلدنا بنتعذب تنفوت على المسجد في المطر. عندنا كل سنة بتفيض المجاري وبنعمل جسر وما بنفتش إلا غركانين المسجد. كل سنة بنتعذب، كل سنة. يعني إذا نفدنا من الظهر نفتش من العصر، نفدنا المغرب نفتش من العشاء. ففي مشقة على الختيار ينط، في مشقة على الختيار ينط. شو ما نعمل له مشقة. وهذا الختيار ما تراعيش ظرفك. هالختيار قاتل حاله يجي على المسجد بديش يضيع ولا صلاة، متعود كل صلاة يجي. فليش تحرمه من صلاة المغرب؟ بالضبط. ليش تحرمه من صلاة العشاء أو من صلاة العصر؟ بدي يصليها جماعة عشان عظم صلاة إيش؟ الجماعة. نعم. صلاة العصر والظهر لا يجوز الجمع إلا عند الشافعية وابن تيمية. فانسى. حتى الحنابلة لا يجوز، ابن تيمية جاز، الحنابلة لا يجوز، المالكية لا يجوز، الحنفية لا يجوز، كما قلنا سابقا.